تضربيها 5 راشديات، تضربيها 5 راشديات. راشديات يعني؟ راشديات. لا. ومو منها راشديات هيك واحدة، لا هيك. مال عركة. يلا. لا غيره غيره. يلا غيره. تقمزون 10 مرات وعلى قمزه بكم تفوز. راشديات. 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 اسمع صوت الحجيات اللي تتونس بالصوت، قافله عليكم. يلا اسمع صوت طيب التليفون شيلي. يلا انكسر. يلا ما بيك شيء. ما الحلا. يلا واحد بدي بيك اول شيء. اسمع صوت. لا انا بدي واحد اثنين اسمع صوت. لا ثلاثة. لا هيك هيك هيك. يلا فين يلا يلا واحد يلا اقوى شوي. يلا لا يلا الوقت حيخلص. بعد كملي. اي بعد واحد. يلا يلا قلبي يطيب. يلا واحد اثنين يلا 3 4 5. نبلش؟ راح تضرب الله؟ لا انا اضرب. اخي يلا. لا انت تضربيها 5 راشديات. 5 راشديات؟ قوية. شوف جرأتك. لا اريد اسمع. بس هي هم تضربني؟ وراها نشوف ايه؟ ايش راح نسوي. انت وحده لو هي؟ يلا يلا وحده بايدين. اي هيك اي هيك اي. يلا بعد مو يعني. يلا واحد. يما تعالي ست ايناس. يلا يلا واحد بس اخر واحد قوي. اي قوي شلون. يلا يلا بعد واحد.